والله اختبار باهي كان، موريتانيا équipe باهية. ان شاء الله نكمل نخدم على رواحنا وان شاء الله القادم افضل. ان شاء الله في اول ماتش في Coupe d'Afrique نكونوا حاضرين الكل. لا غالب، ان شاء الله في التو ما حبيتش، ان شاء الله في ال Coupe d'Afrique تدخل ان شاء الله. والله نفس الجو كما قلت، ديما جوارات مع بعضنا solidaires في الباهي وفي الخايب. ان شاء الله قادم افضل ان شاء الله. normal، معنا برشا جوارات عندهم برشا معناتها championnat نتاعهم واقفه، عندهم rythme ناقص شويه. ان شاء الله بالخدمة وكل شيء. الماتش الثاني ان شاء الله كي ندخلوا Coupe d'Afrique نكونوا حاضرين الكل.